كيفية حل وإصلاح مشكل الرسالة الصوتية على تطبيق فيسبوك. إذا كان لديك هذا المشكل على تطبيق فيسبوك، اليوم في هذا الفيديو سنقوم بحله. أولا، لن تحتاج الدخول على فيسبوك. اذهبوا إلى الضبط أو إعدادات هاتفك، ادخل بعد ذلك على التطبيقات وابحثوا على فيسبوك بعدها تذهبوا إلى مكان التخزين، اضغط مسح التخزين المؤقت، ترجعون إلى الوراء وتضغطون إيقاف إجباري، اضغطوا موافق. بدأ الآن اذهبوا إلى الأذونات ويجب أن تقوم بتفعيلات الخاصية هنا. بعد الآن عليك سوى إعادة تشغيل هاتفك. وصلنا نهاية هذا الفيديو، لا تنسوا دعمنا بوضع زر لايك والاشتراك بالقناة.